كاتب لي مفرده. اي. رياق العسل مرها ما يحلها، معناتها ما يحليها. ما يحليها. واضح. فصرت اجاوبه، بس جاوبته بزنجيل. اي. قلت له رياق العسل مرها ما يحلها، ابد تقبل ترافج. ما يحلها. الليالي وياي صعبت ما يحلها. ما يحلها. شروح انظل جرحته وصبر لي. اخ. شروح انظل جرحته وصبر وامره، رضيت بقسمة المعبود. وامره. ثلاثتهن كأنهن شهد. وامره عسل شامت يصير سموم لي. الله اكبر. عسل شامت يصير سموم، حياته عارفه بي لمقضات. حاية. عسى روحي هلك لا تظن. حاية. ورا الماتة وتموت بغير ذي. الله الله. ورا الماتة وتموت بأدب خلها ولا ينبان للشمات. خلها. يا كاظم صرت مثل يطل. خلها السنة دارت وحنتها شجية. الله. الناقة. الله. هاي يا اخوي السنة دارت ولا حنت ولاعت وروح ما تحمل الير. ولاعت. نخيت القبة نارت. ولاعت. يكف عنك ليالي البيها ذي. يا سلام. يكف عنك ليالي الشر علينا، الزمن يومنا والباقي. علينا. واثق للعقل قصده. علينا. ولا طب القلم يلحق عليه. الله اكبر. طب القلم نوبات اذا يعجز واحد من الدكاترة قالوا سووا له حرص، خاف مريض خاف دايس. طب القلم ما يلحق ولا بر ولا بالبيت يسعيني. ولا مر. يا كاظم ناخله مرقد ولا بار بكفن ينحط وينضم للمنيه. الله. لان غامضهن له حتى يتكارب وياها. الله الله الله. ابو صدام.